السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله يا جماعة نبدأ بإذن الله عز وجل في حرف الكاف. إحنا كنا لسه مخلصين حرف القاف، واتفقنا دلوقتي إن شاء الله إن إحنا كل حرف من الحروف بناخدها من ناحية المخرج، بناخد من ناحية الصفات، بناخد طريقة كيفية خروج الحرف إزاي، والأخطاء اللي قد يقع فيها القارئ وهو يتلو القرآن. نبدأ إن شاء الله. بسم الله. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي إلى حولك وقوتك، اللهم أمدني بحول منك وقوة، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نبدأ يا جماعة في حرف القاف. طبعا أنا بس كنت قلت لكم من دقيقتين ثلاثة كده أما خلصت القاف ما كانش في بالي إيه حرف القاف المشدد اللي أنا اتفقت معاكم هنقوله، اللي هو اتفقت معاكم هو كلمة الحاقة. هنا هلاقي ان القاف بتاعتي مشددة، واتفقت معاكم خدوا بالكم لما يكون في تكرار حرف القاف، سواء قلنا الحق قال، الحق قال، الحق قا، لكن هنا حرفين متكرار هنا مشدد، فهعمل ايه؟ لازم اجيب القافين بتوعي، اقرا القاف الاولانية الساكنة وبعدين الايه المتحركة. طبعا هنا الساكنة مش هقلقل لان انا ادغمت في القاف اللي بعديها، لو قلقلت هفك المخرج يبقى مش ادغام، يبقى انا لما اقول الحاقة بقف على القاف الاولانيه والزمن بتاعها اتحبس وبعدين ادخل ايه على اللي وراه. طيب نمره حاجه ثانيه، كان في برضو حاجه انا ما قلتلكوش بس لاني هتطرق اليها في الدرس اللي جاي ان شاء الله بتاع المتجاورين والمتجانسين والكلام ده. انا قلت لكم اذا جاورت القاف والكاف في بعض الكلمات اخر الدرس اللي فات قلت لكم ممكن القاف تتقلب كاف او القاف تتقلب كاف. لا انا عايزه اقول في حته بس انا لم اتطرق ليها لان هي فيها اختلف العلماء فيها، اللي هي كلمه نخلقكم، نخلق اصل هي فيها اختلافين اهي، فيها اختلافات يعني اراء، بس هنقول الاخر مشوا على ايه، بس دي مش هقولها القاف هل هتضغم كلها في الكاف ولا ادغام ناقص ولا كامل، دي هناخدها في الدرس اللي بعده ان شاء الله ونقول راي الاختلافات ايه والاخذ بايه، اخذنا بايه في الاخر بنقراها ازاي. مش هقولها دلوقتي اما تطرق ليها الدرس الجاي ان شاء الله. انا بس حبيت عشان لو حد قال هي لم تتطرق للحته دي، انا ما تطرقتش فيها فعلا لاني هشرحها ان شاء الله لما يجي الدرس الجاي المتقاربين والمتجانسين ان شاء الله تعالى. خلاص يا جماعه نبدا بقى في حرف الكاف، عشان بس انا قلت لكم لو لقيت كلمه هقول لكم حالا بفضل الله عز وجل افتكرتها على طول، بس كنت قفلت التسجيل ما اقدرش ارجع تاني بقى خلاص. تمام. حرف الكاف يا جماعه قلنا كل حرف من الحروف دلوقتي تعالي نشوف المخرج بتاعه. اتفقت ان انا عشان صوت الحرف يخرج لازم يبقى فيه مكان معين بيخرج منه، المكان ده بيبقى فيه طرفين تصادم بيخبطوا في بعض، بناء على الطرفين التصادم لما يخبطوا في بعض هيجيبوا لي هواء الزفير من الرئه، هواء الزفير ده هيحرك الاحبال الصوتيه اما بقوه بضعف علشان يطلع لي الصوت يا فيه همس ما فيهوش. طب تعالوا نشوف مخرج الايه الكاف. تعالوا نقول كده مع بعض أك أك. بصي بقى الكاف بتاعتي صوتها هيتحبس في الاول، بس لازم انا لما هيتحبس الصوت لازم عايزه اتنفس وعايزه اتكلم زي القاف، بس القاف بيبقى فيه قوه اعتماد، فبقول اق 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 اق. بص ازاي قوه اعتماد، فبفك بصوت انفجاري تمام. لكن الكاف اك اك ضعف اعتماد، فتلقائي وانا بفك بعمل ايه؟ بفك بس بفك بشويش يطلع لي همس. خلاص يبقى في فرق بين الاثنين، الصوتين اتحبس، القاف اتحبس والكاف اتحبس، لكن الحبسه بتاعت القاف عشان في قوه اعتماد فهزت الاحبال بقوه وقلبت كله صوت، وانا بفك بقوه عايزه انا كمان خلاص اتنفس، ما هو الصوت محبوس جوه اق اق. خلاص. طب صوت الاق دي قلنا ما فيهاش همس، حرف مجهور. طب تعالي ما قلت الكاف بقى في ضعف اعتماد، اما قلت اك ده بقوه اعتماد ولا ضعف اعتماد؟ ضعف اعتماد. قام جاب لي هواء الرئه اللي من الرئه هواء الزفير قبل الاحبال الصوتيه هزها، بس ما هزهاش جامد قوي، هزها نص ونص، فعمل حبه من الصوت مجهور وساب حبه مهموس. صح؟ ما دام اهتز بشويش يبقى حبه صوت وحبه هواء. طب لما انت هتقولي لي اما اقول لك اك، طب انا مش شايفه هواء، هقول لك ايوه ما انا الصوت اتحبس اك، لما افك بس افك بشويش هيطلع لي الايه الهمس اللي بنقول عليه. يبقى اذا المخرج بتاعي عشان مقفول خلى ما سمحش بالصوت انه يخرج، اتحبس جوه، بس لما خرج ازاي؟ صوت وبعدين يعقبه الهمس، واحنا شرحناها في الاول بس انا بكلمك دلوقتي. يبقى مهموس هتقولي لي مهموس ازاي؟ زي ما اقول اك
ايوه ما هو دلوقتي اما اقول اك وقف، ده حرف مبتور ما اكتملش بعد، لسه ما تكملش، زي القاف لما اقول لك قلت لك ده كده ما كملش، لازم اقول لازم يتفك المخرج. بس لما فكيت القاف مجهور، قوه اعتماد، ما خلتش هوا، قلبت كله صوت. انما الكاف ضعف اعتماد، فعملت ايه؟ اك. عايزه افك، ده دلوقتي حرف مبتور ما اكتملش، اقول اك، اما افك يحصل الايه؟ الهمس. يبقى حرف الكاف مهموس ولا مجهور؟ هنقول مهموس. طب تعالي نشوف كده، فحساه شخص سكت اهي الكاف، يبقى ده حرف ايه؟ حرف مهموس. خلاص يا جماعه اهو حرف مهموس. طب تعالوا نشوف ايه؟ الشده ولا التوسط ولا الرخاوه؟ زي ما اتفقت حكمي على مين؟ على المخرج. يا ترى المخرج مقفول والصوت اتحبس، ويبقى لما اقرا الصوت بتاع الحرف يتقطع فخلاص هو محبوس واتقطع بسرعه فما بقاش بيجري معايا الصوت، ولا هو اتحبس وعرف ينفذ مكان تاني فصوته بقى متوسط بيجري معايا شويه، اتحبس احتباس ضئيل وجري جران ضئيل واتقطع لا ارادي، ولا هو المخرج بتاعه حلو وسايبه يجري ايه براحته؟ ده على حسب كل حرف. طب تعالي نشوف الكاف، لما قلت لك اك ده اتحبس اهو، صح؟ ما قلت لك حتى وبعدين ما فكيت قلت لك اك. يبقى المخرج بتاعي عباره عن ايه؟ مخرج مقفول ولا لا؟ اتحبس الصوت ولا لا؟ ايوه اتحبس طبعا. يبقى ده حرف ايه؟ حرف شديد. يبقى حرف الكاف حرف شديد مهموس. ليه؟ لان الصوت المخرج مقفول، اللي هي ايه؟ اهو اجد قاتم بكت. يبقى لقيت الكاف فيهم، ايوه بس احنا بنفهم، احنا مش عايزين نحفظ. مش هقول هو دي الحروف يبقى شديد. يعني ايه شديد يا جماعه؟ انت فاهمه يعني ايه شده؟ اما اقول لك الحرف ده شده، يعني ايه شده؟ لازم ابقى فاهمه ان الشده ده وانا بنطق الحرف المخرج بتاعه مقفول فالصوت بيتحبس، وتلقائي لما صوته اتحبس فانا بقى لما اجي اقرا الزمن بتاع الحرف ما اقدرش امط فيه ولا ازوده، ولا يبقى هيبقى قصير، زمنه قصير في حاله نطقه. انا عايزه الموضوع يبقى مفهوم، احنا فاهمين بنعمل ايه، تمام؟ يبقى اذا هو حرف شديد وحرف مهموس. طب تعالوا نشوف كده، قولي اك. لسانك يا ترى عامل ايه بقى من وراه؟ مستعلي ولا مستفل؟ قولي كده اك. لساني فين؟ لساني تحت مستفل. مفيش. يبقى اذا حرف الكاف حرف ايه؟ مرقق، يبقى هو مستفل. طيب تعالي نشوف من قدام، نص لساني القداماني عامل ايه؟ اك. ده لساني من قدام كمان قدام تحت، ده مش معناه ده مش مطبق، ده منفتح. ليه؟ يبقى هو كل الحرف لساني من ورا ومن قدام تحت يبقى منفتح، يبقى عشان كده هو حرف مرقق اهو، خلاص منفتح. طيب يبقى لساني من كله من ورا ومن قدام وهو حرف ايه؟ مرقق. طب الصفات، معلش انا مسحت الجي المره اللي فاتت، الصفات بتاعت الكاف، يا ترى الكاف ليه حرف يمتاز بيه عن غيره؟ لا ملوش حاجه، خلاص. طيب نيجي نشوف بقى ايه الاخطاء اللي قد يقع فيها. يبقى هو دلوقتي كيفيه خروج الحرف ازاي؟ ضعف اعتماد، الهواء جري قبل الاحبال الصوتيه، هزها بشويش فقلبت حبه صوت وحبه هواء، بس وانا بقول الاك ده صوت، لما بفك بشويش اك بيخرج الايه؟ الهمس. يبقى هو مهموس بس طريقه خروج الهمس مختلفه، صوت يعقبه همس غير الاف، الصوت يخرج مع الهمس، تمام؟ طيب بالنسبه بقى ليه الحرف شديد ولا كده قلنا، طب انا مش هشرح تاني خلاص، انتوا زمانكم زهقتوا مني والله انا عارفه، والله الله يعينكم عليا. يعني كل حرف احنا قاعدين بنعيد ونزيد ونعيد ونزيد، الشطار بقى بالظبط كده يعني. طيب الاخطاء، تعالوا نتكلم على الاخطاء اللي ممكن الكاف. طبعا ممكن الناس كتيره جدا بتفخم الكاف اذا جاورها حرف مستعلي، اول ما نلاقي حرف مستعلي جنبها او مستعلي مطبق تلاقي الدنيا ضاعت، بدل ما اقول مثلا كطي السجل اقول ايه؟ كطي، لا انا عايزاها كطي، مش هقولها كطي لا، نفس الكلام كالطود اهي كالطود العظيم، مش كالطود. في ناس برضو بتقول لك ايه مش عايزينها ما لا فخمها اذا جاورها حرف مستعلي او مستعلي مطبق، ولا في نفس الوقت افخمها اذا جاورها الف وبعدها حرف مستعلي مطبق، زي برضو نفس الكلام. يعني لو جه بعدها على طول او جه بعدها الف وبعدها مفخم برضو مستعلي مطبق، اللي هو مثلا ده الكاظمين الغيظ، ما حدش يقول لي الكاظمين الغيظ، لا الكاظمين الكاظي، حتى لو كانت ورا الضاء، والضاء بتاعتي هلاقيها حتى مكسوره، ما تقلقوش، مش عايزين نخاف. وراها مستعلي مطبق، وراها مستعلي بس، وراها اي حاجه، انا مالي، انا عايزه اخلص كل حرف لوحده
ما اقلقش، اخلصه بحاله مرقق خالص. حلو، رققيه لما تخلصيه وبعد كده فخمي اللي وراه، ما تقلقيش ما تقلقيش، خلاص اللسان هيطلع وينزل كده. تالت حاجه عدم بيان الهمس اذا جاورت حرف الشين. لو جه بعدها حرف الشين من ضمن العيوب اللي بتيجي، لو جه وراها حرف الشين ده، بس اقول لك يكشف، في ناس بتقلبها الى جيم، يكشف يكشف، لانها ما بتفكش. خدي بالك انا المفروض حرف الكاف بتاعي، خدي بالك الكاف عندي هنا ده حرف ايه؟ ساكن هنا، لازم الساكن افك المخرج. لو قلت يكشف انا اساسا ما فكتش، ده كده حرف مبتور اساسا، ده اتقلب جيم اصلا، ده اتقلب الى جيم، ما فكتوش اساسا خالص، اتقلب جيم اساسا. اخد بالي يبقى اذا جيت حرف الشين ورا الكاف ما تتقلبش معايا جيم. وكمان برضو اخد بالي عدم بيان الهمس، يعني عدم فك المخرج بضعف. انا اتفقت معاكي ان انا بفك الهمس بتاع الكاف، بفك بضعف، ما بفكش بقوه عشان لا يقلقل، فبيصبح حرف مبتور. يعني ايه؟ يعني المفروض ان انا الكلمات بتاعت يكتبون يكتبون وانت بتنطقي الكلمه، عارفه العادي بقى ناس كتير بتعمل ايه بقى؟ الذين يكتبون الكتاب، يكتبون يكتبون، طب ده حرف مبتور، لازم اقول يكتبون لازم تفكي وتسمعيني الهمس، بس يسمعوا القريب دون البعيد، مش هقول مش هعمل كده قوي، لكن لازم افك المخرج. هتلاقي سنه بسيطه ضئيله من الزمن البسيط وانت بتفكي، يعني مش هتلاقي نفسك بتجري على طول من عليها، لازم هتفكي المخرج بشويش. الذين يكتبون الكتاب مثلا، او يكفر، مش هقول يكفر لا فكي. مثلا ذكرك، في كاف في النص ساكنه وفي الاخر ساكنه، يبقى انا ما اقولش ذكرك، لا الاولانيه مبتوره والثانيه مبتوره، الاثنين مبتورين، لازم اكملها. لو قلت ذكرك انا ولا كملت الاولانيه، لازم اقول ذكرك، لازم افك في حاله الساكن. صدرك نفس الكلام. طيب في حاله التكرار اخد بالي ما اعملش اختلاس الحركات، نفس الكلام لو وراها كاف مناسككم كاكو، تمام. انك كنت يبقى كاكو، يبقى اديها حقها من التشكيل، نفس الكلام. خدي بالك ان من العيوب ان بيان همس في الكاف المتحركه. اتفقت معاكم ان الكاف والتاء خدوا بالكم هم فيهم همس، بس هتيجي تقولي لي الله ده انت قلتي لي الهمس بس في حاله السكون، هقول لك ايوه هو بيبان ويوضح جدا في حاله سكونه، لكن هل معنى كده ان انا لما باجي اقول متحرك هقولي لي ان الكاف بقى مش مهموسه في حاله المتحرك؟ هو كده دي صفه ملازمه للكاف، ولكن آلية خروج الكاف وانت بتنطقيها في حاله المتحرك ما بيبانش فيها الهمس، فكانوا، محدش يقول لي لا، فكانوا. امسكي المخرج بتاعك كويس، هتيجي الكاف بتاعتك مش موجوده. ما حدش يقول لي كورت، لا، كورت. امتى بتتفك الكاف؟ قلنا في حاله سكونها بحس بالهمس، اما المتحرك خطا جدا ان انا اعمل ايه؟ ابينها مهموسه. يبقى الهمس في الكاف والتاء في حاله السكون بيتفك المخرج بشويش يديني الهمس، اما في المتحرك ما حدش يقول لي كورت لا. طيب نطقها شبيهه بالقاف، نفس الكلام. اخد بالي لو جات لي كلمه مثلا تركوك قائما، تركوك اهي تركوك انا اسفه، عشان في اتنين كاف هنا، تركوك قائمه، يبقى تركوك قائمه، يبقى لما اقول في ناس تعملها لي بقى ايه؟ تقلبها شبيهه بالقاف، يبقى يبقى تركوك تعمل لي الكاف ديت قاف، يبقى لما تقولها غلط تقولي تركوك قائلة، تعملها قاف، لا انا عايزاها تركوك قائلة، كاف وقاف. طب برضو اذا السماء كشطت لكن في ناس تقول لك اذا السماء كشطت تعملها ايه؟ قاف.
يبقى اخد بالي ان الكاف بتاعتي كاف والقاف بتاعتي قاف، الاثنين من الاقصى ايوه، بس حطي كل واحد مخرجه. بالذات القاف لازم تزقيها لجوه وتحسي انك بتتعبي، ما تقوليش قال لا، انزلي قولي قا، ادخلي لجوه عند الاقصى في المكان المظبوط ايه بتاعها. كده تقريبا برضو اللي انا متذكراه دلوقتي ان شاء الله، وكل ما نجي حاجه هنلاقيها ان شاء الله بعد كده هنذكرها باذن الله تعالى. جزاكم الله خيرا، سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.